واش عمرك سولتي راسك علاش بنادم ولا اليوم كامل كيفكر بحال كيتبع نفس الدوامه، يعيش نفس style، يقول نفس الهضره، يحب نفس النمط ديال الناس؟ اي الانسان ولا كيمشي في القطيع، وهذه ولات معروفة اليوم. ولكن الغريب ماشي حيتاش هو اللي باغي هذا الشيء، ولكن حيتاش بنادم خايف يبان مختلف، خايف يتفرز ويضحكوا عليه، حيت ما عندوش في راسو الاختلاف اللي تفرز به بالشرف. داكشي علاش كيبدا يهضر بحال داكشي اللي كيسمع وكيهني راسو، وهادشي كيكون داخل فيه حتى الخوف. كيخاف بنادم يبقى بوحدو، الطبيعة ديالو حتى هي كتبقى تخور فيه. انت انسان خاصك تكون اجتماعي، خاصك تبان مقبول، حتى كينوض هو يخشي راسو في شي شبكة ديال العلاقات السطحية والمسمومه والنصابات باش يقول لك انا محبوب وانا مقبول. ولكن الا دخلتي لوسط هذا العالم كتولي عايش حياتك بنمط مستورد، تحب الطريقة ديال الاغاني، تالم بالطريقة ديال المسلسلات، تهضر بالهضره اللي دايرة في الدرب. ولكن وقف شي مرة وسول راسك شنو اللي لك في هذا الشيء وشنو اللي غير تصاور محروقة و dressage اجتماعي. شوف راسك مزيان، واش كتعيش بحالك ولا كتعيش بحالهم؟ العقل الاجتماعي ولا طاغي اليوم، ماشي حيت جاي بصح، ولكن حيتاش قوي بصوت التكرار، التكرار ديال ولاد الوقت وصحاب كون فاهم. هادو افراد كيتخباو في وسط الجماعة باش يهربوا من واحد السؤال اللي بسيط، ولكن هما كيجيهم خطير. يقدوش يسولوا راسهم شكون حنا بصح، حيت عارفين الجواب على هذا السؤال خطير، خاصو تغيير وخاصو يتخالف وخاصو يقول لا، وهادشي خاصو حرية حقيقيه. وهنا كيتفضح كل شيء، واللي عبد ما كيقدش يهز راسو، ومازال غتبقى تخرج النسخة غير نسخه من النسخة اللي قبل منها. ما كاين لا طعم، ما كاين اختلاف، ما كاين حتى توقيع خاص.